عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نشوفوا الكور ديال الالغوريثم على الموقع www.exomaroc.com. كما كتلاحظوا اليوم غادي نشوفوا ستركتور التيرناتيف سي، وهي كتكتب السانتاكس ديالها على هذا الشكل هذا. كما العاده اللون الاحمر كيبقى فيكس اللي ما يمكنش اننا نغيروا فيه شي حاجه، لان الا غيرنا فيه شي حاجه ما غادي يقراش الالغوريثم. كما كتلاحظ اللون الكحل هو اللي غادي نعمرو الكونديسيون، الانستركسيون والانستركسيون. سي سامبل باش نفهمو كما العاده هذا سي سينون. باش نفهموها بروفيسيونيل نديرو واحد بيتيت اكزرسيس باش نابليكيو فيها هاد سي سينون سي. قبل بعدا كاينين ثلاثه الانواع اللي غادي نقراو ثلاثه الانواع في هاد سي سينون. هذا هو النوع الاول، وغنديرو النوع جوج النوع الثالث في هاد الفيديو. نخليكم تشوفوا ليكزرسيس باش نفهموا بروفيسيونيل هاد سي الوغ سينون فانسي. كما لاحظتوا ان ليكزرسيس كيهضر لك على انك خاصك تصايب واحد الالغوريثم اللي كيدوموندي ان نومبر ياك، وكيقول لنا هاد النومبر واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، وتخلي لوكا نتاع زيرو. سهله. اشنو غنديرو؟ كما العاده نحطو الفيكس ديالنا كما العاده الالغوريثم فاريابل ديبي فان، ونكملو. نكتبو الغوريثم اول حاجه، نديرو ستيلو نكتبو الغوريثم نكتبو فاريابل. هادو هما الفيكس ديالنا، ديما كيكونوا هادو. اللي ما شافش الكور الفايس يمشي يرجع الكور ديال الغوريثم فاريابل دي بي قلنا هادو كيبقاو فيكس. حنا اش كنديرو؟ كنعمرو هاد لابارتي. اسنو اول حاجه كنديرو سميت الالغوريثم. الالغوريثم ماشي مهمه، نديرو بوزيتيف نيجاتيف، بوزيتيف او نيجاتيف بحال هكا، ما كاين مشكل. الفاريابل اشنو غنحتاجو؟ غنحتاجو داك النومبر اللي غادي ندخلو. سي صايي صافي، غير النومبر اللي ندخلو. نديرو له ان كبيره بحال هكا، ونديرو دو بوين اونتي، يعني عندنا قلنا دو بوين ديما ضروري نديروها هكا، ونديرو اونتي ياك اونتي سي بيان. دابا ديكلارينا ان، غادي نمشيو لاكريغ، غادي نقولو له دوني ان نومبر ولا اونطري ان نومبر ولا اي حاجه. كتبوا له واحد الميساج باش يدخلنا النومبر، باش عاد نشوفوا واش موجب ولا سالب. نقولوا له اونطري بحال هكا، اونطري بحال هكا ان نومبر مزيان. نحطو تويشيات هادو راه ضروريين. صافي حنا قلنا له الميساج اونطري ان نومبر. نقولوا له لير ونقراو النومبر ديالنا اللي ديكلارينا ان. حنا ديكلارينا ان، وهاد ان كما قلنا انها واحد كاز ميموار خاويه، مازال ما درنا والو. دابا حيت كنقولوا له اونطري ان نومبر وكيدخلنا 6 كيدخلها في هاد ان. صافي مازال كملوا الشرح ديالنا. دابا نشرحوا سي سينون سي بارتي. اول حاجه كنقولوا لنا اللون الاحمر ما نقيتوش مزيان. سي الو باش نشوفوا لا الصراحه هاد سي هادي سي كونديسيون، وهو بحال كونديسيون بحال قلتي الشرط. الا كان صحيح هاد الشرط هذا كيدخل يدير هاد الكونديسيون. نديرو سي الو، المهم فيكس ديالنا نكتبوه بعدا الو. المهم هاد سي ما تكتبها ليش هنا، كتبها لي تحت اكريغ لير سي باش نبقى نشرحو نيت بروفيسيونيل. داكشي يكون كتابه بروفيسيونيل مقاده المسائل، لان البروف خاصك تقاد له المسائل ديالك. سي الكونديسيون ديالنا شكون هو؟ الا كانت ان ديالنا اكبر من الصفر، يعني انها موجبه. اش نكتبوا له هذاك التعليمات ديالنا. اش نكتبوا له؟ اكريغ بحال هكا، نكتبوا اكريغ
اكخيغ بحال اكخيغ دابا ما تكتبهاليش هنا، ياك كحزا شويه يكتب اكخيغ، اكخيغ بحال هكا. نقول له سون نومبر اي نيجاتيف ولا بوزيتيف، بوزيتيف لانه كبر من الصفر. نومبر اي بوزيتيف، بوزيتيف مزيان. ها هي نديرو هذا افيش مزيان. ها سي كونديسيون صحيحه دخلنا 6 7 8 يعني تكون هي كبر من الصفر طاقي افيشينا هذا الميساج سات نومبغي بوزيتيف. ها هي الخدمه ديال سي سينون. سي بالنسبه للسينون سينون مزيان. سينون يعني الا كانت هاد الكونديسيون غلطه هنا يجي افيشي لنا ديريكت هذا بلا ما كاين لا كونديسيون لا والو هنايا. الا كانت هاد الكونديسيون غلطه طاق يجي افيشي لنا هادي ديريكت. سينون يعني الا كانت كتخالف هادي طاق يجي افيشي لنا هادي. اشنو افيشي لنا؟ اكخير سون نومبر اي نيجاتيف، نيجاتيف مزيان. بالنسبه للفهم كنحيدوها نحطوها لتحت هنايا لان ما كفاناش الوقت وكفات لنا السبوره. كما كتلاحظ الا دخلنا 6 طاق غادي افيشي لنا، دخلنا ناقص 6 غلطه هاد الكونديسيون غادي يمشي لهنا افيشي لنا سات نومبر اي نيجاتيف. بالنسبه للصفر راه داك التمرين اللي سي حطها خليها ما ديرناش ديك لوكا خليها ما تحسبهاش. واخيرا فانسي بنسدو فانسي باش يقرا مزيان. سي سامبل انت سي كتحط الكونديسيون ديالك ها الميساج ديالك. الا كانت الكونديسيون صحيحه كيدير هذا الميساج، الا كانت الكونديسيون غلطه كيدير هذا الميساج. صافي حنايا سالينا الالغوريثم ديالنا بالنسبه للسي سينون. بالنسبه للفانسي دابا غادي نشوفوا الحاله الثانيه وهو فين كيكون عندنا جوج كونديسيون. دابا عندنا غير كونديسيون وحده ولكن حيت كيكون جوج كونديسيون اشنو كنديروا لهاد سي سينون نشوفوا كي غنديروا لها. كما كتلاحظوا هذا هو السنتاكس الثاني، الحاله الثانيه اللي عندنا في سي سينون هو واحد كيكون عندنا دو كونديسيون جوج شروط. كما كتلاحظ عندنا الكونديسيون الاولى كونديسيون الزوجه وكنحط لنا استريكسيون. كما العاده باش تفهموا هادشي مزيان ندير واحد بيتي اكزرسيس باش نابليكيو فيه هاد سي سينون باش نفهموها بروفيسيونيل. نخليكم تشوفوا الاكزرسيس ونرجعوا نخدموه بارتي بارتي. كما كتلاحظوا ان ليكزيرسيس بحال داك اللي فات غير هذا خاصك تحط لي لوكا حيت كيكون الزيرو خاصك تحطو. نكتبوا الالغوريثم ديالنا. السميه كما العاده ماشي مهم، نقدروا نحطوا نيجاتيف بوزيتيف ولا اي حاجه هنايا، اي حاجه حطيتيها هنايا ما كاين، نحطوا بوزيتيف هذاك اي حاجه كتبتيها ما كاين مشكل. بالنسبه للفاريابل غادي نديكلاريو ان هو النومبر اللي غادي دخلنا اليوتيليزاتور باش حنايا نقولوا واش هذا موجب ولا زيرو ولا سالب. مزيان نحطو نديكلاريو بان اي حاجه نديرو دابا ان بي هكا جوج كلمات هكا ان بي ونقولوا انه اونتي. مزيان هاد البارتي فهمناها. دابا ديبي اكريغ لير كما العاده نديرو اكريغ اون ديكلاريو اكريغ نقولو اكريغ كما العاده نقولو اونتري ان نومبر مزيان كما نديرو ليغ باش يقرا لنا النومبر ديالنا ليغ ونحطو داك اللي ديكلارينا نفسو النيس. مزيان السيلو هذا تقرا مزيان. دابا نبداو الدرس ديالنا. اول حاجه
هادو كيما باللون الاحمر فيكس ما كيتغيروش وكيكونوا تحت هادي سي. على هادو ما يتغيروناش. مزيان اش غنديرو سي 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 نكتبو سي. نقدروا نديرو الاقواس هنايا باش يكون داكشي بروفيسيونيل. سي ان انفيريور زيرو، يعني الا كانت هاد ان بي عفوا هاد النومبر اللي عطينا اليوتيزاتور كان سالب، اشنو غادي يكتب لنا؟ غادي يكتب لنا اي ميساج هنا. نكتبو اكرير. بالنسبه لك كنحتاجو شويه هاد نكتبوها مزيان. نقولو سون نومبر اي سون نومبر اي نيجاتيف ساهله مزيان. كما كتلاحظ سي غنحطو سينو ديالنا. نمشيو بارتي سينو تاعنا مزيان. تحت سينو هنايا كتكتب سي اخرى لان عندنا هنايا دو كونديسيون غنحطوهم و الو مزيان. اش نحطو هنا؟ سي ان ايكال زيرو. حنا نديرو ان ايكال زيرو يعني الا كانت سالبه ان ايكال زيرو. سي ان ايكال زيرو اشنو غادي يدير لنا؟ يقول لنا هاد النومبر اي نول بحال هكا اي حاجه كتبتي. بالنسبه لاكريغ ديما كنحيزو على سي شويه هنايا وكتبو اكريغ هادشي راه مهم. هادشي ديال انك تكحش شويه وكذا راه مهم سي باش انك تولي البروف انك محترف. ينول صافي. هنا الا دخل الكونديسيون ديالو 7 طاق ما كيقرا اودي الا حطو ناقص 7 طاق ناقص 7 هي كونديسيون صحيحه غادي يحط لنا هذا الميساج. كانت صفر طاق غادي يحط لنا هذا الميساج. دابا نشوفوا الا كانت موجبه سي كما كتلاحظوا درنا سي تحتها سينون. تحتها انا ما تكتبها ليش هنا ولا هنا تحتها نيت سينون يعني انها سينون دشي كامل يعني كتخالف الصفر و اصغر من هذاك وكتخالف اصغر من اصغر من الصفر. يعني شكون هي موجب كتخالفهم بجوج. سينون يعني كتخالف دوك الكونديسيون كاع اللي درتي قبل كتخالفهم. مزيان كنحطو الانستركسيون ديالنا كرير. ديما كنقولك هاد السي الاخيره كتكون سينون ديما عاد كتكون فانسي يكرير. وكنحطو انها نقولو نومبر اي بوزيتيف سهله كما كتلاحظ. فانسي راه كاين اللي كيدير فانسي من هنا كيسبق هادي قالك فانسي وعاد يجي يدير فانسي هنا. لا كتسبق هادي هي البروميير هادي اخر وحده. هاد سينو هي اللي كدير لها فانسي وكتجي لهنايا ها وكدير فانسي مزيان. حنا سالينا الالغوريثم ديالنا. شوف الكتابه كما كنلاحظوا ان سي وسينون وسي وفانسي هاد الثلاثه كيكونوا في سطر واحد. ضروري الترتيب. بالنسبه لسي وسينون وفانسي التاليه حتى هما كيكونوا في نفس الترتيب كما كتلاحظ هنا. سي سينون وفانسي نفس الترتيب وسي وسينون وفانسي في نفس الترتيب. مزيان. دابا نشوفو نراجعو هاد الالغوريثم ديالنا. الا دخلنا 7 طاق كيشوف هنا ساليله ما كونديسيون ما صحيحاش كيجي لنا كونديسيون ان كتساوي صفر لا ما صحيحاش طاق كيكتب لك هاد الميساج ديريكت لان قلنا لو سينون يعني كيخالف كونديسيون اخرى. الا حط صفر كيجي لنا باق صفر هادي لا كيجي لنا ايكال زيرو كونديسيون صحيحه دخل يكتب لي هاد الميساج سات نومبر اي نول. كانت ناقص 7 طاق مع الديبار نيت ناقص 7 هي دخلات تكتب لي هذا الميساج سات نومبر اي نيجاتيف. هذا هو الخدمه ديال سينون سي تخدموها بزاف في ليكزيرسيس. دابا نمشيو للحاله الاخيره وهي في كيكون عندنا الكونديسيون كتار حتى 1000 كونديسيون 2000 كونديسيون حيت كيكون عندنا بزاف د الكونديسيون كي كتكون الكتابه ديال سينون
كما كتلاحظوا هذه هي لوكا الاخيره عندنا في سينون سي. كما كتلاحظوا الا كان عندنا بزاف د الكونديسيون كنديروا هاد الطريقه هذه، كنديروا سي كنحطوا الكونديسيون الاولى الو عادي كنحطوا التعليمات ديالنا كنديروا سينون سي، سينون سي وكنحطوا الكونديسيون ديالنا الو، سينون سي كونديسيون ديالنا الو، وكنزيدوا سينون سي كونديسيون ديالنا سينون سي سينون سي سينون سي سينون سي سينون سي حتى 1000 كاع سينون سي كاع الا بغيتو ديروها. واخر سينون سي كنكتبوا لها سينون، ما كتبوش سي سينون، يعني كتخالف كاع دوك 1000 كونديسيون اللي درتي، وكنديروا التعليمات وكنديروا فانسي تحت كل سينون كنحطوا هادي سينون حطينا فانسي، سينون سي كتحط لي تحتها فانسي، سينون سي كتحط لها تحتها فانسي باش تكون متابعه، وكتبدا من اخر وحده هكا ماشي هكا كتمشي وكترجع هكا كيبان لك هنا بحال شي مثلث. مزيان باش نفهموا هادشي مزيان بروفيسيونيل كيما العاده نشوفوا هاد بيتيت اكزرسيس باش نابليكيو فيه هاد السانتاكس ديالنا. غنخليكم تشوفوا ليكزرسيس ونرجعوا نفهموه بارتي بارتي. كما كتلاحظ ان ليكزرسيس اشنو كيقول لك عطيني واحد الالغوريثم الا دخلتي لي رقم واحد يدخل لي لاندي جوج ماغدي حتى لسبعه ويدينا ديمورش، يعني اننا ديال جور ديال السيمين ايامات ديال السيمين يدخلهم لنا هذا البروغرام. نبداو دابا الشرح ديال الالغوريثم ديالنا. كما العاده الفيكس ديالنا الغوريثم نسميوه افيشي لو جور ولا بحال هكا اي حاجه. بالنسبه للسميه ماشي مهم، اي حاجه كتبتيها هي هذيك ماشي شي افيشي جور كنديرو جور هنايا جور هذيك الفاريابل باش نحتاجو جور نهار واش واحد جوج ثلاثه داك النهار اللي عليه دخلنا نسميوه ان ولا نسميوه جور حنا كاع جو، لان قلنا الفاريابل كيكون نون كيكون سميه ولا اي حرف ولا اي حاجه. جو غادي يكون 100% غادي يكون اونتي عدد صحيح طبيعي، لان غادي يكون ما بين الواحد والسبعه اونتي. مزيان اونتي غادي نشوفو دوبي اشنو نكتبو اكريغ دخلنا نهار دخلنا واحد النهار ما بين الواحد والسبعة، دخلنا ما بين الواحد والسبعة écrire ياك نقولوا دخلنا ما بين اونطري هكا اونطري ان شيفر بحال هكا ان شيفر دو ان ا من ا حتى السبعة، يعني من ا حتى السبعة. مزيان نحبسو توشي وندير هكا نقولو دخلنا واحد الشيفر من واحد حتى السبعة. نكتبو ليه ونقراو داك اللي ديكلاري جور. مزيان دابا نمشيو للبروغرام ديالنا نفهمو بارتي بارتي. اول حاجه سي كونديسيون ديالنا الو، نبداو هنايا سي و الو نصغروها لان غادي يكون عندنا الو سي اش سي هاد الجور هذا جور هاد الجور هذا سوا لنا واحد ايكال واحد اشنو نكتبو له لاندي، يعني الى طابا دخل طاق يكتب له لاندي. هاد النهار سميتو لاندي نكتبو بحال هكا اكريغ كنكحزو شويه وكنكتبو اكريغ نكتبو لاندي عادي بحال هكا لاندي نحطو تويشيات هكا. مزيان نكملو السيستيم ديالنا. سي اخرى كما كتشوفوا هنا سينون سي يعني كاين واحد الكونديسيون اخرى كنحجزو شويه الا كان هادي كنمشيو لها في السطر الاولى كتكون في نفس السطر. سينون ماشي تكحج شويه هاد الاولى اول سينون سي كتكون في نفس السطر. مزيان الو كما كنشوفوا في الكونديسيون ديالنا الو كنقولوا السيستيم ديالنا. مزيان سينون سي حط لي جور ايكال 2
الا طبقنا دو دخلنا دو اش نكتبولو ماغدي فوالا. وحنا ماشيين هكا اكخير نديرو هكا نكتبو ماغدي ماغدي صافي ساهل. نكملو السيستيم ديالنا. الثالثه كتحزا شويه اللي قلنا الترتيب راه مهم وهذا الشكل مهم. سي كحزا لي شويه هنايا وحط لي سي سينون سي سينون سي الوغ نحطو الوغ هنايا الوغ سينون سي. اشنو نحطو هنايا؟ نحطو الا كان الجوغ ايكال 3 وحنا ماشيين حتى نوصلو 7. جوغ ايكال 3 اشنو نكتبو؟ غنديرو اكخير نزادو شويه نكتبو ميكرودي تكون ميكرودي ونديرو بدلنا ونكتبو ميكرودي. ميكرودي ساهل. كما العاده نزيدو شويه عاوتاني نكحزو شويه كما كتشوف كتحس شويه سي سينون صافي. لا راه مازال عندنا الكونديسيون طويله. سينون سي نزيدو الوغ طاق نحطو الجوغ ديالنا نكتبو جو ايكال 4. الا انا عندي ماردي ميركودي دابا نشوفو جودي نكتبو اكخير نديرو جودي مزيان ونمشيو نكتبو سينون تحتها عاوتاني سينون سي و الوغ ديالنا الا كان الجور ايكال شحال 5 اشنو نكتبو اكخير نحلو الغلط ديالنا نكتبو فوندغودي مزيان. وحنا ماشيين هاد السيستيم حنا ماشيين هكا سينون سي حتى الاخر سينون سي. الوغ شويه راه طويل هاد العجب. جو ايكال سي البروف غادي يحط لكم غير بحال هاد ليكزيرسيس طوال. غنشوفو واحد الطريقه اللي يبقى تسهل علينا بحال هكا تسهل علينا هاد الحساب هذا اللي وراه نيت سولون. غنفهمو سولون كتسهل عليك بحال هاد لوكا هادي كتسهلها عليك في ساعه كتخدمها بلا ما تكتبها سينو كتسهلها عليك. نشوفو سامودي كتبو سامودي قربنا نسالي الكونجي سامودي عطلة والحد سي احسن ايام موظف سينون سي الوغ لان مازال غنقولوا له انه الا ما دخلناش شي رقم دخلنا 8 خاصنا نقولوا له واحد الميساج نقولوا له ان هذا النهار ماشي في السيمانه. كتبوا له جو ايغاز 7 اشنو غادي يكتب لنا اكخير كتبان لكم هاد البارتي كاتبها اكخير ديمونش عادي ديمونش ساهل مزيان. اخر سينون اش كنكتبو اخر سينون سي كنكتبو سينون هاي اخر هي سي نو مزيان سينون وكتحط لي اكخير بحال هكا اكخير نكتبو اي ميساج نقول له هذا النهار ما كاينش في سيمانه سو ني بحال هكا سو ني با ان جور هكا سو ني با ان جور دو سيمانه بحال هكا دو سيمانه مزيان نديرو التوكيه نديرو فانسي ديالنا هادشي كامل شكون اللي مهم هي هاد فانسي كنديرو لها نكتبوها
مزيان. دابا نحطو فانسي ديالنا. مناش كتبدا، ما كتبداش من هنا، ماشي تكتب لي فانسي من هنا، كتبدا من اخر سينو. اخر سينو كتبان لكم هاد البارتي سي بيان، نهبطوها شويه باش مزيان باش يبان لنا كلشي. غنحطو هنا فان تحت هادي، غتحط لي فان فانسي، وانت ماشي طاق طاق غتجي لهنا تحت هادي عاوتاني زد فانسي. مزيان تتتتت فانسي تتتتت بحال هكا فانسي تتتت، وحنا ماشيين فانسي. كتبان لكم ياك صافي حنا ماشيين طاق طاق، حنا نازلين وصلنا لهادي. نشوفوا هادي هي فانسي هنايا، فانسي بحال هكا وصلنا، وهذه هي التالية فانسي مزيان وصافي. وكنكتبو فيني في الاخر هنايا، ضروري هي فيني كتحتاج مع الديبي هنا نكتبوها بالزرق فيني. عذبنا التمرين صافي. نعاودو دابا نراجعو نشوفو. دابا قلنا اونطخي ان شيفر دو 1 ا 7، دخلنا ما بين 1 و 7. قلنا لوتيزاتور هو دخلنا 10. اشنو غادي يدير؟ طاق ما يبقاش 10 هنا، لان ديكلارينا جور هي الفاريابل. طاق غادي يمشي للجور ايكال 1، طاق ايكال 2، تك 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 7 طاق. سينو يعني كتخرج هادشي كامل طاق. غادي يكتب لنا هذا الميساج سات نومبر انيا با دو جور دو سيمين. صافي غادي ندخلو له عاوتاني 7. غادي ديك طاق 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 يقلب عليها حتى يجي لهنا طاق جور ايكال 7. غادي يكتب لك هذا الميساج ديمونش، غادي يقول لك ديمونش هذا النهار ديمونش. 5 باغ يقلبك على 5 طاق غادي يكتب لك 5 فوندغودي طاق. غادي يقول لك 3 طاق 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 3 ماغدي طاق، وغادي فيش لنا ماغدي. السيستيم ديالنا صحيح، غير اخر سينو كنكتبو سينو، ما نكتبوش سينونسي وكتبو فانسي، لا سينو وكنكتبو فانسي تحتها فانسي يعني قلت لك كيمشي بحال هكا المثلث بحال هكا مزيان. ماشي كيمشي هكا. كاين بعض الطلبه كيدير لك انه هو ماشي هكا سينو حيت كيوصل لهنا كيبدا من هنا عاوتاني فانسي وكيرجع هكا فانسي. لا فانسي كتجي هكا صافي. دابا شرحنا لكم سي جميع لوكا شرحناه صافي. دابا اي تمرين غادي تطرطقوا. دابا نشوفوا الدرس ديال سولون هي كتسهل عليك بحال هاد الكتابه هاد الكتابه كتهضرك صغيره طاق، لان حنا زايدين حنا كنشوفوا شي حاجه سهله على هادشي كتسهل عليك الكتابه، لان البرو باش تكتب هادشي كامل بزاف هو كيسهل عليك الكتابه عاوتاني. نمشيو للبوكل كتسهل بزاف عليك هاد الكتابه هادي طاق. وان شاء الله تلاقاو في درس جديد ان شاء الله.